السلام عليكم. كيف ما عودتكم في القناة ديال كوداسيتي، كاينه دروس مختلفة من الصفر ديال بزاف ديال الحاجات. عندنا ال programmation، عندنا ال design، عندنا des trucs في l'informatique. donc اي حاجة ان شاء الله اللي هتكون مهمة بالنسبة لكم غادي نحطها لكم عبارة عن فيديو مبسط. لذلك قررت باش نحط واحد فيديو الناس ديال ال design كنعلموا فيهم شوية ديال الفوتوشوب، الالوستراتور، InDesign، XD، d'accord. donc انتبهوا معايا، هادو حلقات ان شاء الله غيكونوا مبسطين ديال برنامج ادوب فوتوشوب، غنتعرفوا به على الواجهة الاساسية ديال البرنامج. donc في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نتعرفوا على القائمة المهمة ديال فوتوشوب اللي هي layers panel. layers panel هي هذه اللي عندنا لتحت، لاحظوا هنايا. donc هذه هي اهم قائمة كيخدموا بها les développeurs ديال design باستخدام برنامج ديال ادوب فوتوشوب. لذلك حنا نحاولوا نعدلوا هاد le produit هذا final باستخدام tout simplement هاد الفوتو يعني من البدايه، d'accord، très bien. donc اول حاجة غنقوموا بها، المطلوب مني على انني نحاول نعدل بحال هاد القرش هذا، d'accord، très bien. donc اول حاجة هاد القرش هذا هو عبارة عن path، غيكون عندي هنا عبارة عن path. شنو هو ال path؟ القائمة ديال path، اي قائمة بغيتي تفتحها في الفوتوشوب، يعني اي page، اي panel كيتسموا panels، كنمشيو لل window. donc هنا في ال window عندي هنايا ال panels، d'accord، très bien. donc اول حاجة غنبغي نفتح هاد الفوتو هادي. بما انني déjà فتحت هاد الفوتو باستخدام فوتوشوب، فالفوتوشوب كيعطيني ال home screen فيها هذاك اخر الصور فتحتيهم، ال home screen، d'accord. اللي ما عندوش ال home screen يعني désactivé، donc يمكن لك تمشي ال file، open اذا كان عندك يعني الفوتوشوب ب l'anglais، او لا fichier، ouvrir، وغتمشي directement البلاصة فين عندك ديك les photos وغتفتحو، d'accord. عندي هي هادي فوتو، نعملها ouvrir. donc مي غتفتح هاد la photo هادي، اول حاجة غنحاول نكتشفها هو هاد ال layers panel. كيف ما قلت لكم كيكون عندي layers. اول layer ولا الوحيد ال layer اللي عندي هنايا هو ال background، يعني هي الخلفيه، لاحظوها هي اسمها background، وقدامها واحد القفل. شنو المعنى ديالها؟ هذه كتسمى flat image background. flat image background يعني هذه l'image ديال الخلفيه، القفل قدامها يعني ما تقدرش تزعزع، d'accord. donc une fois كتبغي تزعزعها بال move tool اللي هو هذا كيتسمى ال move tool، المختصر ديال V. donc كتبغي تزعزعها ما كطيكش، ولكن كطيك واحد ال fenêtre، واحد ال message كتقول لك هاد ال layers راه هو flat image background، ياك؟ donc الا بغيتي تحولو layer كتكليكي في convert to normal layer. الا بغيت انا نكونفيرتيه غنعمل convert normal layer. ها هو يقدر دابا نزعزعو كيف ما بغيت ونديبلاسيه كيف ما بغيت، très bien. يعني ديك القفل كيزول، وطبيعه الحال كيتعطى له واحد ال layer بما اننا كنبداو يعني من zéro، donc يعطيك الاسم اللي هو layer zéro. يعني من الافضل تبقى تسمي ال layers ديالك اسماء اللي هما عندهم معنى. لاحظ بما ان هذا ال layer هذا لاحظ كيبان لي صغير، يمكن لي يكبرو. donc هاد ال thumbnails كيتسموا thumbnails، لا بغيت نكبرهم كنكليك في هاد l'espace، هاد المساحة الخاويه هنايا باليمين، وكنعمل large thumbnails او لا medium او لا no thumbnails اللي بغيت. انا كنفضل يكونوا large باش يبانوا لي كبارين، d'accord. وغنكليكي جوج د المرات فوق هاد le texte وغنسميها background، الخلفيه، وكنعمل entrée، d'accord. اذا هذا هو اول layer عندي. اش غنحاول؟ نحاول في البداية على انني نحاول نعمل واحد ال copie د هاد l'objet هذا، هاد الطرف الكحل اللي عندي هنا، غنحاول نعمل له واحد ال copie، يعني ننسخ شي واحد في حاله. اذا باش ننسخ شي واحد في حاله، فوتوشوب عنده واحد plusieurs tools، عنده بزاف ديال les outils في الجناب هنا، هذه كتسمى boîte à outils. donc هاد ال boîte à outils بحال ديك الصندوقه ديال السوارت اللي كانت عند الميكانيك ولا اللي عند النجار. donc هادو هما الوسائل اللي كتحتاجهم في الفوتوشوب، d'accord. donc انا كاين هنا parmi هاد les outils كاين واحد l'outil كيتسمى object selection tool، ها هو object selection tool. هاد l'object selection tool لاحظوا يعني بكل سهولة غيخليك تسيليكسيوني هاد l'objet. اذا انا نسيليكسيوني هاد object، نكليكي فيه وغنحاول نحدد هاد l'object selection tool، d'accord. غنحاول نسيليكسيوني هاد l'objet، d'accord. ولكن قبل ما نسيليكسيوني لاحظوا هنايا غنختار فوق lasso، لاحظتوا؟ donc هنا غنختار lasso. اذا نشوف ملي اختارت هاد ال object selection tool، كنجي للفوق، هذه واحد القائمة كتبدل على حسب يعني ال tool اللي اخترتي. اذا اختارت object selection tool كتبدل، الا اختارت selections كتبدل. donc هذه كتسمى content sensitive menu، d'accord. اذا غنحاول نختار هنا lasso وغنجي، لاحظ معايا، غنجي غنسيليكسيوني هاد l'objet. لاحظ، غنحاول نعمل الحدود بجانب هاد l'objet هذا، d'accord. بشوية عليا، ما نخرجش على هاد l'objet، انا يدي شوية كتزعزع، donc حاول تمشي بشويه، d'accord، وتوصل للنهاية وترخي. اش غادي يوقع؟ tout simplement غتسيليكسيونا هاد l'objet هذا، d'accord. لاحظوا معايا، ها هو غادي تسيليكسيونا هاد l'objet، ها هو، لاحظتوا، ها هو automatiquement تسيليكسيوناو الحدود ديالو. اذا هاد l'objet selections tool راها واحد tool واعرة بزاف بزاف، وغنخدموا بها بزاف ديال practice. اذا ها انا سيليكسيونيتو، شنو غندير به؟ بغيت نعمل له copie، يعني نسخه. اذا بما انني غنبغي واحد ال copie ديال هاد l'objet، كنمشي layers، قائمة ديال layer و new، وكنختار هنايا layer via copy، او لا الناس اللي كيبغيو يخدموا بال shortcut، يعني مختصرات، يعمل contrôle J، d'accord. انا من layer via copy وغيعطيني واحد layer جديد هنا. لاحظ دابا الا خبعت، لاحظ كل layer قدام واحد العينينه، شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها يمكن لك تخبع هذاك ال layer، ياك؟ لاحظ الا خبعت هذا التحتاني اللي هي ال background، غيظهر لي هذاك ال layer اللي عاد صنعت دابا هذا، d'accord. donc هذاك ال layer غنسيليكسيوني، غير نكليكي فيه ولا نكليكي فوق layer واحد وغنسميه مثلا copie، ياك؟ شنو ما بغيت نسميه، donc شي اسم يكون عنده معنى. شنو مطلوب مني دابا؟ مطلوب مني على ان هذا ال layer هذا غنجيبو للجهة المعاكسه، ياك؟ اذا دابا انا شنو مسيليكسيوني؟ مسيليكسيوني واحد tool ديال object selection. غنحاول نسيليكسيوني ال move tool، بما انني خصني نموفي، يعني نحرك هذا l'objet من لهنا لهنا. اذا نستخدم ال move tool اللي هي الفوقانيه، او لا نكليكي على V، d'accord. اذا ملي نكليكي على V نقدر نشبر هذا ونحركو، d'accord، très bien. ولكن انا بغيت نحركو، ولكن بغيتو يعني يدور للشمال، يعني يولي معاكس لهذا. لاحظ معايا، ها هما ماشيين في نفس الاتجاه، لاحظوا ماشيين. انا بغيتو يكون معاكس horizontalement، لذلك غنمشي لاياش؟ نمشي للقائمه ديال edit وغنمشي ل transform وغنختار، شنو غنختار؟ غنختار flip horizontal، flip horizontal. لاحظوا ها هو تقلب horizontalement، مشى لجهة اخرى. لاحظوا معايا donc كيفاش كان، لاحظوا معايا شنو كان، كان ماشي بنفس direction. انا بغيت نقلبو لجهة اخرى، donc غنعمل edit، transform، flip horizontal. donc نعمل flip horizontal و tout simplement نبقى نتكي في السهم ديال droit، ياك، ديال ال clavier، او لا نشبرو ونديه بال souris، d'accord، هكذا. لاحظوا، نحاول ما نطلع لا الفوق لا لتحت، يبقى في نفس المستوى. وغادي نحاول ملي نوصل للنهاية نستخدم غير الاسهم ديال اليمين وديال الشمال باش تكون عندي نفس المساحة اللي كاينه هنا هي النيته اللي كاينه هنا، d'accord، très bien. هذه المرحلة التاليه، يعني عملت له واحد ال copie وعملت له flip horizontal. المرحلة المواليه، بغيت انا هذا ال copie هذا نسكيله، يعني نكبرو ولا نصغرو. اذا شنو غنستخدم الا بغيت نكبر واحد ال layer او نصغرو؟ غنمشي نفس القائمة اللي هي edit وغنعمل transform، ولكن هاد المرة هادي غنستخدم scale. وملي نعمل scale كيعطيني، لاحظوا هاد les points هادو، هاد les points مألوفين عندكم ملي كتبغي تكبر شي حاجه، d'accord، soit تكبرها في la hauteur او لا تصغرها، d'accord، او لا تكبرها في العرض من الجنابات لهنا ولا تصغرها، d'accord. انا بغيت نكبرها في la hauteur، donc لاحظ معايا في هذيك القائمة اللي قلنا اللي هي case sensitive الفوقانيه، تبدلت على حسب ال tool. اذا باستخدام هاد ال scaling عطاتني هنايا واحد ال height وواحد ال width، هي W يعني هو الوساعه وال H هي الطول. انا بغيت الوساعه نبقى نكبرها في هذاك. لاحظ هنا عندي واحد القفل بيناتهم، بما يعني المعنى ديالها اذا طولتيها راه tout simplement كتبدل حتى العرض. يعني عندهم مع بعض. الا بغيت ما يكونش عندهم علاقة مع بعضياتهم كنكليكي هنا في هاد السلسله، ولكن نخليها القفل باش une fois نبدل ال width كيتبدل ال height. D'accord, très bien. Donc غنحاول نمشي حتى ل 124 تقريبا. لاحظ هنا 124، وباش نفاليدي كنكليكي sur entrée ديال clavier. D'accord, هذه المرحلة المواليه. دابا شنو مطلوب مني؟ دابا غنستخدم، لاحظوا معايا شنو عملت، شبرت كوبيت هذه وعملت له flip horizontal وكبرته. دابا في هذا ال layer هذا اللي هو عدلته هذا، d'accord، ما بغيتوش يكون هو. شنو بغيت؟ بغيت يكون ديك القصون، ياك؟ يكون ديك ال shark، d'accord، يعني بغيتو يكون ال shark فحال هذا، d'accord، بغيت يكون هذا ال shark. Très bien. اذا منين غنجيب هذا ال shark انا؟ هذا ال shark ملي نمشي القائمة ديال window و path، لاحظ معايا، ملي نمشي ل window paths غنجبر déjà انا وجدتكم واحد ال path. شنو هو ال path؟ D'accord، انا نرجع ال layers ديالي، d'accord، وغنخبع هاد ال layer اللي كوبيتو باستخدام هاد العينينه اللي حداه، ياك؟ وغنرجع لل path وغنكليكي فوق ال path. واو، donc لاحظ شنو عدلتكم. عدلتكم واحد ال path، هي واحد chemin كيمثل لي الفم ديال ال shark، ولكن ما عنده حتى couleur. انا بغيت نعمرو بال couleur. Donc شنو غندير؟ غنمشي، لاحظ انا déjà مسيليكسيوني ال path، d'accord، ما مسيليكسيوني حتى layer. هنايا جيت لل path وسيليكسيونيتو، donc عندي واحد ال path. غنمشي لهنا لل layer، ياك؟ وغنعمل new fill layer وغنعمل solid color. Très bien. وهاد solid color كتعطيني واحد ال fenêtre كتقول لي شنو تسمي هاد solid color؟ غنسميه shark، d'accord، ولكن تقول لي من couleur؟ D'accord، انا نعمل OK. غتقول لي من couleur؟ هاهي عطاتني هاد la fenêtre هادي. نقول لها الاسود. الاسود هو الاخراني اللي فيه 0 0 0، ونعمل OK. Très bien. ها هو ولا عندي solid color، مبقاش عندي غير ال path، يعني مبقاش غير مرسوم، ولا عامر، يعني fill باياش؟ بال couleur. غنرجع ال layers ديالي دابا. Très bien. غنلاحظ واحد القضيه، لاحظ ملي نزومي zoom out، ياك؟ Zoom in هي كتكبر وال zoom out هي كتصغر، يعني كتعمل contrôle plus، contrôle moins. لاحظ هاد ال shark خارج على المنطقة الحدود ديال هاد العلامه. اذا انا بغيتو يكون داخل، فحالاش؟ فحال هذا اللي عدلتي قبايل، يعني فحال هذا، d'accord، خصو يكون داخل حد هنايا، d'accord. غنزول هذا ونفتح هاد ال shark. لذلك غنستخدم واحد ال mask، d'accord، layer mask. كيفاش نستخدم ال layer mask؟ ال mask المعنى ديالو، بما ان هاد ال shark فهو خارج هاد الحدود ديال هاد العلامه، d'accord، غنخبع ال shark وغنظهر ال layer ديال اللي كوبيت، وهاد ال layer ديالي راه داخل في الحدود ديال العلامه. اذا غنستخدم هاد ال layer هذا comme masque، بحال واحد ال masque، d'accord. اذا انا بالنسبة لي على من نطبق الماسك؟ غنطبقو على shark. Très bien. باستخدام واحد يعني نقولوا حنا واحد template، على واحد النموذج اللي هو هاد ال copie. لذلك غنسيليكسيوني ال copie، ياك؟ كنكليكي فيه ونكليكي عليه باليمين وغنعمل select pixels، d'accord. Select pixels كيتسيليكسيونا. لاحظ واخا ما ظاهرش، ياك؟ انا مزولو، زولت له العينين، واخا ما ظهرش تسيليكسيونا الحدود ديالو. برافو. يمكن لي نعمل هذه القضية هذه باستخدام ال shortcut. هي لاحظ انا نديسيليكسيوني، انا نعمل deselect، D، contrôle D، deselect. لاحظ غنمشي لهاد ال layer، غنكليكي في contrôle في clavier، contrôle، وغنكليكي فوق هاد ال layer. لاحظ كي تسيليكسيوناو الجنابات ديالو، d'accord. انا سيليكسيونيت ال copie اللي هو ال template، يعني هاد الحدود اللي بغيت، هاد الحدود. وغنمشي دابا لل shark، غنكليكي فيه و déjà مسيليكسيوني هذا، d'accord. غنكليكي في shark وغنطبق عليه هنايا واحد ال layer mask. غنكليكي في هاد ال layer، طق، لاحظوا شنو وقع. ال shark دخل في الحدود ديال، يعني ديال العلامه. اذا الحدود هادو يعني فحالو فحال هاد، يعني هاد ال layer هذا، حيت هاد ال layer هو اللي استخدمناه comme حدود. Très bien. هنا غنشوفوا واحد قضيه. اذا هنا طبقنا ال layer mask، غنشوفوا واحد قضيه. غنرجعوا لل path، نوقف هاد ال layer mask، ياك؟ غنعملو disable layer mask. رجع كيف ما كان. وغنرجع لل path وغنحاول نسيليكسيوني ال path الاولاني. ها هو، هو هذا ال path اللي تبازينا عليه. لاحظ هنا الا كبرنا الصوره، لاحظ هنا هذا الراجل فوق منه كاينه فحال العرق، ياك؟ لاحظ دابا ملي رجعت لهنا واكتيفيت ال masque، mais اكتيفيت ال masque زالو، ما ظهروش ديك هادوك، ما ظهروش، d'accord؟ ما ظهروش هادوك جوج نقيطات العرق. علاش ما ظهروش؟ انا نقول لك علاش. لاحظ دابا رجعنا للماسك. شنو هو الماسك؟ شنو هو الماسك اصلا؟ شنو هو الماسك؟ انا نرجعو دابا الماسك ونشوفو، d'accord؟ نرجعو لل path، ها هو هنا، وغنحاول نسيليكسيوني هذا. ها هو، لاحظ معايا شنو هو ال masque. ال masque، لاحظ دابا الا كليكيت في Alt وكليكيت في الماسك، لاحظ الا كليكيت في ال Alt وكليكيت في ال masque، Alt في ال masque، كيعطيني اش كيعطيني؟ كيعطيني واحد المنطقة بيضاء. شنو معنى وهذه المنطقة هذه؟ فحال ديك اللي سيليكسيونيت في الاول، يعني هذا كنموذج فقط، يعني يقدر يكون عندي مربع، مستطيل، دائره، ولكن هذا نموذج فقط. اش كيقول لي الماسك؟ كيقول لي الحاجة اللي في وسط هذه المنطقة البيضاء كتبان، والحاجة اللي في هذه المنطقة السوداء ما كتبانش، كتماسكا. هذا هو ال layer mask، يعني الحاجة اللي في وسط هذه المنطقة البيضاء، هاد الحدود البياض كتبان، ولكن اللي في هذه المنطقة السوداء ما كتبانش. هذا هو اللي كاين. لاحظ هذا القرش راه جا فاين؟ جا في المنطقة البيضاء، ياك؟ كيبان، ولكن هذا الراجل وياخر اللي هما هنايا ما كيبانوش. donc يعني كيبان غير هذه المنطقة بيضاء. لذلك شنو مطلوب مني؟ مطلوب مني على انه هاد النقيطات هادو، ياك؟ هادو غنحاول نسيليكسيونيهم، ياك؟ باستخدام هاد selection tool هادي، وغنسيليكسيونيهم هيدا، ياك؟ بجوج بيهم هكذا، très bien. وغنحاول نطبق عليهم، نعمل هاد sélection، نعمل لها ال couleur الابيض باش حتى هما يدخلوا يبانوا، ياك؟ d'accord. لذلك باش نطبق عليها couleur ابيض غنعمل ال shift و supprimer. mais نعمل shift و supprimer اعطيني هاد fill، d'accord، اعطيني هاد fill. اذا غنعمل، لاحظ معايا، غنسيليكسيوني هاد جوج نقيطات هادو، انا نكبر الصوره، نسيليكسيوني هادو، d'accord؟ وغنكليكي fill color، d'accord؟ فوتوشوب 2024 كيعطيني هاد l'option ديال fill color، d'accord؟ ها هي fill، اولا نعمل shift supprimer غيعطيني هادي fill. غنختار foreground. شنو هو ال foreground؟ لاحظوا معايا الا مشينا هنا عندي جوج ديال les couleurs، عندي couleur بياض وعندي couleur سود، اسود اللوري. اذا ملي نكليكي هنا مثلا، لاحظ نزول هاد ال fenêtre بعدا، لاحظ ملي نكليكي هنا كيتبدلوا، كيولي الاسود الفوق والبياض لتحت، كنقلب البياض الفوق. شنو معنى هاد الفوقاني؟ الفوقاني هو ال foreground color والتحتاني هو ال background color. اذا انا بغيت نعمر هاد ال sélection بايش؟ اذا قلنا اللي في وسط المنطقة البيضاء هو اللي كيبان وفي وسط المنطقة السوداء ما كيبانش. اذا انا هادو بغيتهم يبانوا، غنعطيهم الابيض، d'accord؟ اذا نخلي الابيض هو الفوقاني ونعمل shift supprimer ونختار هنا foreground ونعمل OK، d'accord؟ لاحظ معايا انا دابا نعمل select و deselect، très bien، وغن zoom out شويه، يعني نقص في هذا وغادي نعمل هادي، d'accord؟ غنجي لهنايا tout simplement، لاحظ معايا ها هما بداو كيبانوا هاد النقيطات. لذلك دابا غنجي لل path وغنسيليكسيوني ال path الثاني، d'accord؟ وها انا بهاد الطريقة هادي، لاحظوا معايا ها هي ولا عندي ال shark هنا وتا ديك النقيطات بجوج بيهم بانوا. لاحظ دابا ما نعمل Alt ونكليكي في ال layer mask، ها هي تزادت هاد المنطقة بيضاء فوقي. علاش؟ حيت هاد المنطقة بيضاء هي اللي فيها ديك جوج ديال النقيطات. اذا اي حاجة جات في المنطقة البيضاء فهي كتبان، واللي جات في المنطقة السوداء فهي كتماسكا. هذا هو ال layer mask في الفوتوشوب. والحمد لله سالينا فيديو بسلام، وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد وحلقه جديدة في الادوب فوتوشوب.